Alors صلاح الدين، اول مرة كتقدم لي الفرصة باش نقول لك شكرا، ما عمرني ما قلتها لك. العفو العفو. على المباشر. شكرا ماشي على الاخبار ولا المعلومات اللي قدمتي لنا في اسئلة كورونا، لان باش نكونوا واضحين يعني المعلومات كانت كتوصلني عبر البريد الالكتروني، لان كتقاسم معنا كرؤساء التحرير ولا كصحفيين داخل القناه، donc الدليل ديال اسئلة كورونا عبر ال Outlook، donc كيبان لينا شكون هما الضيوف اللي غتجيب والمعلومات اللي غادي تتكلم عليها، وكنتحاوروا وكنذاكروا على المباشر سواء par téléphone ولا في المكتب. لا، بغيت نقول لك شكرا لان ربما بلا ما تعرفها لعبتي حتى نتايا دور مهم في التكوين ديالي، لان الوقت اللي بديت انا في 2006 كنت انت déjà تقريبا عندك 10 سنين في القناه، وما عمرها ما تعطات لي الفرصة باش نقول لك شكرا، لان راك تعقل. لا العفو. كنت كنجي كصحفي مبتدئ وكان نعطيك الكلمات ولا التفسير ديال الروبورتاج اللي كنت غندوزو، notamment des reportages économiques، وانت ما بين الناس اللي شجعوني وما عمرني ننسى، donc هذه هي الفرصه. Oui، شوف وديع، tu mérites amplement. عرفتي علاش؟ لا، لان oui، ولكن انت فاش جيتي كان عاوتاني غادي تجي، جيتي مع واحد la nouvelle vague ديال les journalistes، beaucoup de gens اللي qui ont débarqué à 2M، mais كنتي جيتي مكون اولا، فهمتي؟ tu as choisi ce métier، لا قريتي، لا قريتيه، tu as choisi بانك تقرا le journalisme وخدمتي en France، فهمتي؟ tu as fait ta vie كلها كانت في فرنسا وجيتي لهنايا المغرب، tu as choisi باش تجي وتخدم هنايا في بلادك، وتجي وجيتي ودخلتي المؤسسة اللي ما كتعرف عليها والو، وجيتي ودخلتي لها، mais تبارك الله عليك، كنتي من عامك الاول راه كل شيء كان تيقول وديع و برافو هذا، بعدا جابوا لنا، بعدا جابوا شي recrutement زوين. ماشي كلشي كيقول وديع برافو، لا ما يمكنش. لا و bien sûr، bien sûr، فهمتي؟ la compétence crée des jaloux، la compétence crée des jaloux. Mais شوف Saladin, c'est comme l'ordinateur sur le plateau. On va le laisser de côté parce que il y a de nouvelles choses qui arrivent. Mais toujours est-il, là, vraiment, sincèrement, c'est pas juste parce que souvent, الصورة اللي كتقدم ولا اللي كتبان داخل القناة الثانيه، وحنا ماشي هنايا باش نهضروا على القناة الثانيه، mais bon بجوج بينا خدامين القناة الثانية وكنتعرفوا وشي كيحب شي وشي كيساعد شي. Vraiment كنت باغي نقولها لان ما عمر شحال من خطره j'ai fait des rencontres et cetera، وكانوا الناس اللي كان خصني نشكرهم، سميرة سيتايل، شعيب حمادي et cetera، et toi j'ai jamais eu l'occasion، donc c'est l'occasion de le dire parce que j'oublierai jamais. Je vais juste terminer pour être très très bref. ما عمرني ننسى، كان الى عقلتي المكتب القديم ديال المقدمين ديال نشره الاخبار قبل ما يتحل ويولي un espace المقدمين ديال العربية والمقدمين ديال الفرنسيه، d'ailleurs اللي فين كنا خدامين فيه بجوج. كان عندنا داك le mur de Berlin. كان le mur de Berlin فيه المقدم ديال الوحدة الا والمقدم ديال الليل، كنا ديك الوقيته كانت كدوز الاخبار مع 11، وكنت عاد بادي وجاي باش نعطيك معلومات على روبورتاج وكتصنت ليا، وكان خالد مصطفاوي الله يذكره بخير حتى هو كرئيس تحرير ديال النشرة اللي غتقدم، et donc قدامه شجعتيني وقلت لي voilà، ça c'est un bon élément، il faut l'encourager، il faut lui permettre de faire des reportages. Donc voilà، je voulais te dire que j'avais absolument jamais oublié. Ça je l'ai oublié، ça je l'ai oublié. كانت اللحظة الاولى. Ça c'est pour la petite anecdote. Alors maintenant غنقصح معاك شوية اللعب.